شلونك؟ شخبارك؟ هلو، منو حضرتك؟ معقولة نسيت صوتي بساع؟ معقولة ما عرفتني؟ لا زغرا بيك، بس منو وياي؟ انت مو مصطفى لو غيرك؟ بلى، نعم، مصطفى وياك، بس انتي منو؟ نسيت اللي كنت ما تنام الا على صوتها؟ ها، هو انتي؟ اي، انا اللي حبيتك بجنون، اللي ما نسيتك ولا مرة. تعرفين أنا ما أنسى اللي خاني، تعرفين أنا ما أنسى اللي خاني وعافني. بس تعرف، عمري ما خنتك ولا بغيرك فكرت ولا بعتك. تبي تخليني أضحك؟ صدق بيش رايدة بعد كل هذا الوقت؟ ليش ما تصدق؟ طبعا ما أصدق. هسه انت ايش رايدة مني؟ قولي لي ايش رايدة مني بعد كل هذا الوقت جايتني؟ رايدتك انت انساك. شنو؟ ما سمعتك. رايدتك انت، ما اقدر انساك. بعدين جايتني ورايدتني هسه؟ ما توقعت ان كل الظروف تغيرت؟ قلبك كان يحبك كان يكرهك؟ شنو ليش؟ انت ما تتذكرين ايش سويتي بي؟ واحدة غيرك هسه وياك؟ طبعا اكو وحدة غيرك، انت اللي بعتيني. يعني رايدتني شنو؟ انت بعتيني، انت رايدة ما اخلي وحدة غيرك؟ انت بعتيني بساعة، اكو وحدة هسه ساكنة قلبي وعقلي وروحي. اي، نسيتك. يعني بعد ما تريدني؟ انا حبيتك كل هاي السنين وما جاي اقدر انساك. انت تضحكين بهذا الحكي، يا سنين يا اشهر، كل هاي الاشهر اللي انت عفتيني بيها ورحتي رايدتني ابقى وياك؟ شنو انت من بشر؟ انا احبك مصطفى، صدقني انا احبك. سكتي سكتي نبأ، سكتي. صدق رجال. لا، ماكو، انتهى كل شيء. انا احب واحدة غيرك، تعرفين انا ما اقدر اخلي اثنين بنفس القلب، ما اقدر اعوف اللي تحبني على مودك، انت اللي خنتيني. مصطفى اسمع، واريدك. مع السلامة، مع السلامة نبأ، مع السلامة نبأ، رجاك بعد لا تحاكيني. مصطفى، خلاص ارجوك لا تصير. خلاص خلاص، مع السلامة. دا اقول مصطفى اسمعني، انا احبك، ارجوك لا تصير. انت انتهى كل شيء، انتهى كل شيء اللي بيناتنا، فهمي هذا. مصطفى دا اقول لك ارجوك لا تصد الخط، انا احبك ورايدك. ماكو، bye bye، مع السلامة. الو الو الو، مصطفى تسمعني؟ الو.